اهلا بكم في الحلقه الثالثه من مسلسل الزفت والدسفيت. قبل ما نبداو وندخلوا في صلب الموضوع، شكر موصول والتحيات والتقدير لكل الوزانيات والوزانيين داخل وزن وايضا خارج وزن وخارج ارض الوطن. شكرا على الدعم والمسانده ديالكم، وشكرا ايضا على الدعم ديال الخط التحريري ديال القناه. ندوزو لصلب الموضوع والكلمه لو مو كلي اللي هي المستحلب الساخن. راه شي مستحلب ساخن تشرب شي مستحلب ساخن غير كنضحكوا. المستحلب الساخن هو جا في التقرير او في التوضيح للراي العام اللي حامل المشروع ديال 5 ديال لي رون بوين زائد الغودرون زائد تروطوار زائد داك لي باغيير لي غارد كور اللي دايرين في لي رون بوين. حامل المشروع وفي السابقه كيدير واحد التواصل مع المجتمع المدني وكيوضح من بعد ما داروا مجموعه ديال التدوينات ومجموعه ديال الفيديوهات حول مجموعه ديال الاختلالات اللي لاحظت الساكنه الوزانيه، وايضا قناه ملياني وقفت على مجموعه ديال الاختلالات بالصوت وبالصوره. وجا هاد المستحلب الساخن. دوز معايا نهضروا بريفي. دوز واشنا هو هذا المستحلب الساخن عاوتاني؟ شي مستحلب ساخن باللويزه؟ راه غير ضاحكين. جبتو هذا المستحلب الساخن كاع ما قريناه في الابتدائي. بلا ما تقلق يلا نكملوا. وكيف ما فهمتوا المستحلب الساخن هو لونغوبي 014 شو اللي حطوا في الطريق ديال وزع. اللابوغاتوار اللي كلفوا حامل المشروع باش يدير لي بريليفمون الكاروتاج ويمشي يدير لهم التحاليل. خرج مجموعه ديال التقارير او في التقرير مجموعه ديال الملاحظات وعطانا النتائج ديال 20 ديال الكاروتاج، ولكن ملي كننزلوا للتيغان ما كنلقاوش 20 ديال الكاروتاج، كنلقاو 22 دارها غير في بلاصه وحده. دوزو شوفوا معايا هذا التقرير ونعاودوا نرجعوا. اجيو نحسبوا الكاروتاج من حدا الكيوسك القهوه ديال الشجره اي دو. مشينا غادي نزربوا شويه باش ما نعطلكمش بزاف، وحسبوا معايا. فوالا 3 بريليفمون 3 4. وكيف ما كتشوفوا كلهم في بلاصه واحده. هاد لونغوبي تكولا في نهار واحد في وقت وحده، نفس التخليطه نفس العجنه. وغادي تلاحظوا معايا بانهم 22 بريليفمون داروا في بلاصه وحده اللي ما كتعداش واحد 80 متر. انا وراني كنمشي من حفره لحفره ما استغرقتش واقيلا 2 دقائق تقريبا. انتم كتحسبوا معايا الويتيام بريليفمون ما كاينش القطيع، وممكن تمشيو تنزلوا سور لو تيران وتاكدوا بنفسكم كما تاكدت حتى انا. السؤال مطروح، علاش اللابوغاتوار دار 22 بريليفمون من تخليطه وحده في بلاصه وحده، وفي بلايص اخرين مثلا حدا لي دو رون بوين اللي كيهبطوا المولاي التامي كاين 2 بريليفمون، حدا الرون بوين اللي غتكون فيه الخصه وداك الرخام خضر كاين 2 بريليفمون، حدا القبضه بريليفمون، وحدا المقاطعه الثانيه اللي في العدير 2 بريليفمون، وحدا الامام مالك والمركز بريليفمون، وحدا الملعب البلدي 2 بريليفمون. في المجموع 32 بريليفمون، منها 22 دارت غير هنا وعطاونا النتائج ديال 20. فين مشات ال10؟ وكيفاش هذه القضيه ديال 22 بريليفمون غير في بلاصه واحده؟ وانتم كتقولوا بان هاد لي بريليفمون لي سون الياتوار بطريقه عشوائيه. والحمد لله اللي عشوائيه جابوا 22 في بلاصه واحده. كون كانوا مقصوده شحال كنتو ديروا؟ 40 50 في 10 متر. زيروا معنا صاحبي، زيروا معنا. راه 22 بريليفمون في بلاصه وحده. شرحوا لينا. كنهضر مع اللابوغاتوار اللي دار ليتود، ما كنتهم حتى شي واحد، غير حنا بغينا نفهموا. 22 بريليفمون في اقل من 80 متر في كوله وحده. زفت واحد زفيت واحد. كيف ما شفتوا 22 ديال الكاروتاج داروا في بلاصه وحده. ومن المفروض هاد لي شوا ديال لومبلاسمون فين نديروا الكاروتاج كيكون الياتوار، كيكون عشوائي و22 في بلاصه وحده. كي درتوا ليها ما عندنا غلط. اللي اساسي ايضا في التقرير مجموعه ديال الاماكن اللي جا كيقول الكاروتاج او الكاروت الفلانيه الرقم الفلانيه جات في البلاصه الفلانيه ما كايناش.
وممكن ترجعوا لو تيران واللي عنده هذه الورقه هذه يشوفها وينزل لو تيران يشوف قدام البلاصه الفلانيه واش كاينه او واش ما كايناش. انا راني اليوم درت واحد لا تورني جينيرال وحسبت وعرفت ما كاين حتى اشكال. ايضا في التقرير كيقول بان واحد لا فالور ديال الاش اس في ما دفتر التحملات ما هضرش عليها، وبما ان دفتر التحملات ما هضرش عليها رجع هو لي ريفيرونس ماروكين وايضا لي ريفيرونس فرونسيز. ضروري نرجعوا لخالتي فرنسا وقالنا مجموعه ديال المعطيات بان هذا لونغوبي 014 نمشيو به بواحد السرعه ديال 50 كيلومتر الساعه بالنسبه لفرنسا و60 كيلومتر في الساعه بالنسبه لنا. وحتى انا رجعت عند خالتي فرنسا وسولت ولقيت بان هذا اللونغوبي 014 014 شو ما كيدارش في الشوارع بحال هذا، كيدار في شي زنيقات، كيدار في شي تجزئات اللي كيكونوا هكذا اليكار، كيدار ايضا في وسط القراوي. تحيه للناس ديال الباديه. ولكن حنا في وزان من المكانه وانت هابط حتى للعدير حتى لطريق الشاون، راه هادشي اللي عندنا ان هاد لونغوبي 014 عنده واحد المعايير باش كيتحط وعنده لي زانكونفينيون، عنده المساوئ ديالو. من بين المساوئ ديالو انه كيتهرس مع فعل الوقت. ايضا امر اللي خصنا نهضروا فيه وحنا كنهضروا على هاد المستحلب الساخن. اجي دوز معايا نهضروا بريفي على هاد المستحلب الساخن. قول لي داك المستحلب الساخن جا ساخن فاش كيجي الكاميون عامر بالزفت كيطلع التكنيسيان كيعبر لا طومبيراتور، عرف واش لا طومبيراتور صحيحه وممكن يتحط داك الزفت ولا الزفت. المستحلب كيجي من مدينه بعيده جدا اكثر من 500 كيلومتر وكيجي في الكاميون سيمي رومورك ومغطي غير بالباش. وهذا المستحلب الساخن 014 خصو يتحط في الارض بلا طومبيراتور ديال 145 درجه 145 دوغري سلسيوس. كي غادي يدير وهو ما عندوش جاي غير في كاميون عادي انه يجي ويضرب 500 كيلومتر بالكاميون سيمي رومورك اللي غادي يقدر يقطع هاد 500 كيلومتر يقدر يقطعها في واحد العشرة ديال السوايع ويبقى في لا طومبيراتور اللي خصو يدار فيها. واش تحط هاد المستحلب الساخن تحط بالفعل بدرجه 145 درجه؟ جاوبونا، ولكن واخا ما تجاوبوناش مع المده غادي يجاوبونا. غادي نشوفوا مجموعه ديال الفيديوهات مجموعه ديال الصور اللي ان الطبيعه يومين ديال الشتاء راه وضحت وبينت مجموعه ديال الامور. يلا معايا تشوفوا الصور وتشوفوا الفيديوهات ديال شنو حاصل في الزفت والدسفيت وايضا التروطوار. هاد لونغوبي 014 كيقولوا اوفير ولا فيرمي. هذا ماشي اوفير، الي تري اوفير، هذا راه مفتوح، هذا راه محلول. وانتم غتشوفوا هاد 014 راه ماشي 014، راه المكردل تما اكثر من ديك 14 ملم اللي كيهضروا عليها. شوفوا هنايا يلا شويه ديال الشطاحت وشنو وقع. ايضا وانتم كتفرجوا في التروطوار الزوين، راه هو زوين التروطوار. هنا في العدير حدا المقاطعه حدا الجامع ديال العدير هذه حرشه ولا شنو، واش السميده ولا لونغوبي 014. دقت عليكم بالله واش نحتاجوا حنا اللابوغاتوار يقول لنا واش هاد الزفت هذا واش داخل في المعايير ولا لا. مهم سواء كان داخل ولا ما داخلش هاد 014 راه ما صلحاش لهاد البلاصه هذه. انتم شوفوا معايا طاحت شويه ديال الشتاء وهما بدا كيتحفروا. انتم غتشوفوا هنا راه متعديه هاد الحفره واحد 25 سنتيمتر ومازال تجي تكبر لان ربما هاد الزفت هذا تحط بارد. هانتوما كما كتشوفوا الي تري اوفر مفتوح بزاف وبما انه محلول مع المرور ديال السيارات والشتاء غادي يزيد يتحفر. هنا كندوزو التروطوار البيطون امبريمي. وي البيطون امبريمي سي جولي. شوفوا الشقات راه عامر بالشقات وماشي غير شقه ولا جوج، عامر بالشقات ومن غير التشققات والتصدعات اللي كيحاولوا يغطيوهم انهم كيقطعوا واحد شويه. ايضا غادي تشوفوا عبر الصوره ايضا انه من الفوق داير واحد لا تكستور ما عرفتوش واش خامر دايرين فيه الخميره ولا دايرين فيه شي حاجه، ان حتى التروطوار كيعرف واحد الخلل. ومازال غادي نرجعوا حلقه اخرى لان مسلسل الزفت والدسفيت مازال ما تسلاس، مازال نرجعوا حتى دوك لي غارد كور اشنو كيديروا بالنسبه للاعاقه ديال الراجلين.
قبل ما نتفرقوا ما يمكنش نتفرقوا بلا ما نهضروا على لو ريكور غينيس اللي دخلت له مدينه وزان عبر هذه الصوره هذه كما كتشوفوا. اقصر تخوطواغ في العالم 2 سنتيمتر ونص، ماشي تخوطواغ قديم، تخوطواغ جديد. المقاول هو اللي حط تخوطواغ جديد وحط ايضا الزفت، زفت لينا التخوطواغ، دار لنا الكودرون، دار لنا كلشي. حتى واحد ما جاوبنا علاش تخوطواغ فيه 2 سنتيمتر ونص. واك عباد الله، علاش تخوطواغ فيه 2 سنتيمتر ونص؟ لا حامل المشروع ولا لابوغاتور دي ليزاناليز، حتى واحد ما جاوبنا. دمتم باحسن حال والى اللقاء.